اتمنى لو الوصفه عجبتكم تشيروا الفيديو، لان في ناس مفيش في امكانها انها تشتري العلاج، لان العلاج غالي جدا زي ما انتم عارفين، والدنيا كلها بقت صعبه. عليكم احلى متابعين، احلى مشاهدين في الدنيا، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأتم صحه وعافيه. في كل بيت اليومين دول كل ما نسأل على حد ازيكم عاملين ايه، احنا عندنا برد. دور البرد مش سايب حد اليومين دول خالص، ولا كبير ولا صغير. يخف منه الواد يجي للبت، يخف البت يجي للراجل. مفيش حد سالم من دور البرد اليومين دول. طب هنعمل ايه؟ معايا وصفه حلوه قوي قوي كانوا بيعملوها لاجدادنا، علشان اول ما يجي لنا دور البرد ده كده نقدر نقوم ايه ونشوف شغلنا. وصفه فعاله، وصفه حلوه جدا كانوا بيعملوها لاجدادنا لما يجي لنا دور البرد دوت. في ناس بيبقى عندها امتحانات ما ينفعش انها تغيب من الامتحان، الامتحان هيضيع عليها، هتسقط، هتعيد السنه. في ناس عندها مقابله مع مثلا شغل جديد، ما ينفعش برضك انها ما تروحش. في ناس عندها مشوار مهم لازم تحضر المشوار ده وتروحه. طب هتعمل ايه؟ انا معايا بقى وصفة حلوة جدا جدا هقول لكم عليها دلوقتي. اول حاجة هعملها هيبقى معايا معلقة عسل ابيض. طبعا عارفين العسل الابيض ده كله فوائد، مضاد حيوي طبيعي. هاخد معلقة عسل ابيض، تمام باينة كده. هحط ايه تاني عليها؟ كل الحاجة على فكرة اللي هقولها لكم دي من مطبخك، مفيش فيها حاجة أنا جايباها من بره، ده كلها من مطبخك، حاجات مش مكلفة خالص. بدل ما تروحي تجيبي دواء بقد كده، والدواء غلي زي ما انتوا عارفين، وسعره بقى في العالي جامد، ويا ترى هيجيب ولا لأ؟ ده هيهمد جسمك وهيتعبك وهيخليكي تنامي في السرير أكتر. لا تعالي بقى بصي، ادي معلقة العسل زي ما قلت لك، مضاد حيوي طبيعي. معايا ايه تاني؟ معايا ليمون. طبعا الليمون غني بفيتامين سي، حلو جدا، مضاد حيوي برضو طبيعي. هحط الليمونة كاملة، نعصرها كده. حلو. اديهم تقليبه كده، ادوب بس العسل. احط عليهم ايه تاني؟ عارفين يا جماعه الريفو او الاسبرين؟ الريفو او الاسبرين ده سعره رخيص جدا، الشريط ده كله ب5 جنيه، في تقريبا 10. انا مش هاخده كله طبعا، ده انا هاخد هي برشامه واحده بس. هحطها كده. طبعا انتوا عارفين ان دوت مسكن، مسكن برضو طبيعي وحلو، مفيش فيه اي حاجه. كده انا دوبت وحده الاسبرين كويس قوي اهي. هعمل ايه تاني؟ هدلق عليها ميه مغليه، وهقلب. هشربها كده وهي دافيه، وهكرر الموضوع دوت يعني كل شويه كده، يعني قولي كل ساعه كده، كل ساعتين. ما فيهاش اي حاجه، هتلاقي كده صدرك انفتح، مفيش فيه وها عليها ولا بلغم، لان كل الحاجات اللي انا حطيتها لك ديت مضادات حيوي طبيعي. طبعا العسل، الليمون، هيطرد كل البلغم اللي على الصدر، هيفتح الرئه بتاعتك، هيخليكي مفيش رشح، مفيش. بصراحه كل الحاجه جميله جدا. الوصفه سهله وبسيطه جدا. ده بس كده المشروب اللي هتعمليه. لا انا معايا مشروب تاني برضو. معايا ايه تاني مشروب؟ معايا معلقه قهوه، تمام، ومعايا احط عليها ليمونه، برضو ليمونه كامله. القهوه حلوه قوي برضو، حتى هتديكي ايه، هتنبه. وهدلق عليها كوبايه الميه برضو، برضو هشربها. اعملها حوالي مرتين في اليوم. طب هنعمل ايه تاني؟ هناكل بقى فص توم نمضغه كده. إيه، توم حلو قوي يا جماعه، مضاد حيوي طبيعي برضو. هناكل بصل. هناكل برضو عسل ابيض. كل الحاجات دي حلوه قوي قوي للبرد، جميله جدا. برضو الجنزبيل حلو للبرد، كل الحاجات دي جميله جدا. هناكل شوربه خضار، شوربه لسان عصفور، حلوه جدا برضو. فول نابت، الشوربه بتاعته بتبقى حلوه جدا وخفيف وحلو واقتصادي برضو.
يعني احنا برضو عمالين ايه، نلم الدنيا وعايزين نعمل كل حاجة بأقل الامكانيات. الوصفتين حلوين قوي، والمشروبات دي جميلة جدا. وطبعا لما نيجي نبعد بقى عن التلاجة، كل المشروبات الساقعة، عن تيار الهواء، هناخد الحاجات ديت والمشروب دوت واحد ورا التاني، ونتدفى كده، هتلاقي نفسك عرقتي تاني يوم، هتلاقي نفسك زي الفل. اذا كنت انت او الولاد اعمليه. حلو قوي، المشروبات جميلة وسهلة، مفيش فيها اي حاجة. اتمنى ليكم كده يا رب صحة ودوام العافية، واستنوني في وصفة تاني. باي باي.